Coucou les chéris, j'espère que تكونوا مزيانين مرتاحين que vous avez passé un très bon week-end. انا اليوم نهار السبت يعني الويكاند عاد غيبدا عندي، ولكن هذا الفلوق هذا نتوما غتشوفوه حتى مورا الويكاند ان شاء الله باذن الله. دونك غنبارطاجي معكم الويكاند ديالي كيفاش غيدوز. تسمعوا الصداع باسكو عندنا كيمونطا ليا واحد اللعيبه دابا نوريها لكم. دونك كما شفتوا الصباح فقنا فطرنا، ما صورت لكمش الفطور باسكو فطرنا على خاطرنا وفطرنا عادي جدا. اي ابري مشينا خرجنا خدينا دا بيتيت كورس، واخا ما خديناش كلشي صراحه، مازال غادي نخرجوا في العشيه ولا دابا شويه عندنا دابا شويه نقدروا نخرجوا قبل الغدا باسكو صراحه مازال ما فيناش الجوع. ويلا فطرنا، جينا للطريق على واحد لو كولي تعرضنا ليه باسكو عيط ليا لو ليفرور. وراكم شفتوني دزت السانيلي، دزت المرجان، دزت الايسي واي كيكي. لا مرجان يا ربي ما دخلناش ليه باسكو لقينا لا طويله وحنا نديرو بناقص، سي بور سا مازال خصنا نخرجوا دونك باش نتقداو. دونك من سانيلي شنو خديت راه كنت بارطاجيت معكم يمكن في لو فلوغ اللي فات. عندي ان بروبليم من تحت داك لي غوتوار، خلى ليا داكشي بيض. قلت لكم لقاو ليا اون سوليوشن، دايوغ اليوم عاد غادي نحط لكم داك لو فلوغ عاد غتشوفوا. يعني مازال ما شفت انا لي كومونتير شنو قلتوا ليا عليه، ولكن لقيت يمكن اون سوليوشن ولا حتى المهم حتى نقرا لي كومونتير ديالكم ونشوف واش كاين اون تري بون سوليوشن. دونك خديت هادي نوريها لكم كيفاش كتجي. شوف هادي نورمالمون كتحطوها بالنسبه للناس اللي عندهمش لي سباس في لا كويزين وما تيبغيوش الشبكه ولا هذا، كيفرشوا غير هادي وكيحطوا من فوقها المعينات اللي غسلوهم فازقين حتى كينشفوا باسكو غليظه وكتشرب فريمون هكا. شوف كي دايره يعني كتشرب. انا قلت زعما نحطها من تحت لي غوتوار واشاك فوا نبقى نشرها تتنشف ونعاود نحطها وهذا باش ما يزيدش يخسر ليا داك الرخام اللي كاين من تحت منه. ابخي ما نعرف هذه كنت خديتها ب 36 درهم، راه وريتكم لو بري. كاين في هاد لا كولور هذه وكاينه البيضه اللي منقطه بلو نوار. ابخي خديت هادو صراحه لقيتهم اون تري بون افير. علاش؟ باسكو لو بري ديالهم ناقص بزاف بارابور البلايص الاخرين اللي كنلقاوهم فيهم. دونك انا غادي نحلهم. هادو هما دوك لي زيتاجير اللي تنديرو في لي بلاكار بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لي سباس، سكي لو كا بور موا. غنوريكم واحد البلاكار سورتو دايره فيه الكيسان ولي طا ماشي لي طاس فوالا لي غران طاس ديال لو تي وديال لي تيزان وداكشي. تا هادو خصهم يتركبوا عندنا. فيسات المهم انا نوريكم كيفاش كيجي هكا فوالا. وكتستفوا مثلا كيسان هنا لتحت ومن الفوق عاوتاني تقدروا تحطوا مثلا دي غران طاس ولا دي طاس ولا هكا برقات ولا على حساب نتوما لو بلاكار ديالكم. صراحه هذه كنت باغا نشريهم من شحال هذه، كل مره تنقول نشريهم دابا ملي لقيتهم الوحده ب 19 درهم قلت بين تري بون افير غادي ناخذ جوج نجربهم، الا عجبوني راه غادي نرجع ناخذ منهم مازال، حيت صراحه خصني في كاع لي بلاكار. هادو شحال كانوا ماشي 19 درهم. صافي خديت جوج تيركبهم عندنا. وابخي دزت الاس واي كيكي. تحيه البنات اللي تلاقيت في اس واي كيكي صيفطوا ليا صيفطوا ليا دي ميساج سور انستغرام كيقدروا يجيو يسلموا عليا. بالعكس انا سانفرا انورمون بليزير. قلت سلموا غير من بعيد دابا مع البافيت وهادشي اللي كنعيشوه دابا. خديت ان بيجاما صراحه حمقني بزاف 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 بزاف. انا غنبارطاجيه معكم. عرفتي شنو اللي عجبني فيه اكثر؟ هو الثوب ديالو مبرد، واحد الثوب وتلوين عجبني بزاف. هانتوما شوف كيفاش داير. خديت لا طاي ام الوغ كو انا جو بور دو اس، ولكن راه هذه الوحيده ام اللي بقات. جو بونس غتجيني مزيانه وغتجيني زعما تري كونفورطابل في اللبسه، حيت بقات غير دوبل اكس ال 3 اكس ال. صافي بقاو ثلاثه، وحده 3 اكس ال وحده اخرى دوبل اكس ال، وهذه لقيتها ام. قلت صافي غادي ناخذها حيت حمقاتني هذه البيجامه. وشفتوا انها نازله ولو او كيجي بحال هكا. كيفاش كيجي دومي مانش، وهاد لي مونش ديالو شويه مفرفرين. دابا نلبسها ان شاء الله تندوش ونلبسها، نقدر نلبسها غدا ونوريكم كيفاش كتجي. غدا ولا لو بروشان فلوق. الوغ هذه خديتها ب 219 درهم. فوالا كيفاش كتجي فريمون زوينه. عجبني حتى اللون ديالها فريمون بارده. وهذا هنا عندنا كيمونطي واحد
واحد اللعيبه، واحد لي زيطاجي غادي نديرهم في الحمام باسكو كثروا عليا لي برودوي بزاف وما بقيتش قاده، ما بقيتش لاقيه البلاصه فين نحطهم. دونك خديت واحد لي زيطاجير من عند ايكيا صراحه ان تري بون بري و اون بون كاليتي معروفين. وخديت واحد لا طابل دولي غير سالي لهم المونتاج وغادي نوريهم لكم. الا بغيتوا لي زارتيكل ديال ايكيا راكم عارفين ايكيا كاينه وحده في المغرب، كاينه اللي كتجيها بعيده راكم عارفين خصها تمشي وتجي وتدور وتقلب وكلشي. غنبارطاجي معكم واحد لاباج انستغرام اللي كدير لا ليفريزون بارتو او ماروك، واخا يكونوا هكا لي موبل تقال ولا بحال هكا لي ولا هذوك لي موبل شوسور فريمون اي حاجه اي موديل بغيتوها راه كدير لا ليفريزون بارتو. تخيلوا معايا هضرت معاها البارح، جي باسي لا كوموند البارح، قلت لها فاكره بغيت هاد لي دو زارتيكل، قالت لي راه نيت لقيتيني في ايكيا صورتهم ليا، قلت لها هما هادو صيفطاتهم ليا اليوم السبت درت ليا لا ليفريزون. دونك سيتي فريمون تري رابيد ان تري بون سيرفيس. دونك بالنسبه للناس اللي تجيهم ايكيا بعيده وتعجبوهم لي زارتيكل ديال ايكيا كسوا الماعن دوك لي سات دو طابل ديال الخيش اللي كتسولوني عليهم، لي بوجي فريمون كدير لي كوموند ديال اي حاجه بغيتوها. غنخلي لكم لاباج انستغرام ديالها هنايا باسكو سي ان تري بون بلان صراحه. فوالا لي شيري، ها هي ليطاجير هذه اللي اون بلاستيك. دونك انا بغيتها كما قلت لكم الحمام وصحيحه فريمون صحيحه. غنحط فيها فريمون كاع لي برودوي ديالي تقدروا ديروا. انا مازال ندير فيها صراحه هكا اون بتيت ديكوراسيون او ميم طون يكونوا لي برودوي حدايا وقراب ليا وما عرفتي ريحه الحمام فريمون عمر ليا. فويطات ديال الوجه تقدروا ديروهم هنايا، شميعات، لي برودوي ديالكم فريمون زوينه بزاف وكانت رخيصه بزاف زعما انا با دو تو شير. فوالا وسينو كاين اللي كيبغي يعلقها، ها هي راه عندها واحد اللعيبات هنايا ركبهم ليا عندنا. الا بغيتو تعلقوها في الحيط انا غير غنحطها هكا في الارض باسكو عندي بلا سباس صراحه، ولكن ماشي في هذا الحمام اللي كتشوفوا ديما، غنحطها في الحمام ديال لا شامبر كوشي. سينو خديت هاد لا طابل دولي، ها هي كيفاش دايره. فوالا كوم عارفين انا الاغلبيه ديال الوقت تنفطر بوحدي في الصباح، دوكو ديما عندي واحد البلاطو كنهزو بارطو. دونك قلت هذا هكا الا كنت فوق لولي ولا هكا في الكنابي ولا شي حاجه، هذا الي تري براتيك صراحه. حيت ما نبقى نهز بلاطو حط بلاطو، دونك هذا تيكون فوق لولي زويون تحط فيه كاع حتى البيسي نبقى نمونطي فيه ولا شي حاجه. وتا هو كان بواحد الثمن اللي رخيص بزاف. هذا الي اون بلاستيك صراحه في الشوفه كيبان خشب ولكن هو الي اون بلاستيك وزوين بزاف صراحه، تا هو عجبني صافي. خديت هادو الشميعات ديال لافاني، انا كتعجبني هاد لا سونتور فاني ديالهم حيت ما بقاوش ليا قربوا يتقاداو صافي. هادشي اللي خديت. راه غنخلي لكم لو كونط انستغرام ديالها الا بغيتو تكومونديو حتى نتوما شي حاجه في ايكيا. وفوالا هادشي اللي كاين. لي شيري هما كيفاش جاو شفتوا، راه عندنا لي ست فهادشي داروا وحده لداخل وحده هنايا برا. صراحه اون تري بون افير حيت انا عرفتي دابا هادشي كيفاش كان مستف افون ما كانش قادني نهائيا. ودابا راه مازال عندي فين نزيد، نقدر كاع نزيد اون اوتر ايطاجير هنايا تجي طويله نفرق عليها الطباصل باسكو دابا عندي لو لافيسيل عامر. ما هي زوينين صراحه 19 درهم. ماما غتشوف هاد لابارتي غتفرح تقول لي شتي على السلامه. صافي الفوق دايره داكشي ديال البرارات وهذا صراحه زوينين عجبوني. فوالا لي شيري هو لو ريزولتا فينال. دونك هنا درت واحد الفيطات، هذه فيها واحد لو بارفان البارح هذه فيها واحد لو بارفان داخل تعطي واحد لا سونتور زوينه. هنا لي كوطون باش نمسح سورتو عيني هكا كنت دايره ماسكارا ولا شي حاجه. هنا تو سكي سوان دونك اللي كنستعمل اغلبيه صراحه. هنا عندي لاباري بور ماسك ديال لا مارك فوريو، لا بروس نيتوايونت ديال فوريو، لو سيروم ولو جيل نيتوايونت هما ديال فوريو. هاد لو سبراي ديال ماريو هذا الي بيان، هذا كنت بارطاجيتو معكم اباز دو كونكومبرو الوي. وعندي هذا باش كنمسح عيني ديال سيفورا صراحه اني با توب دو تو. نيفيا احسن منه ب100,000 درجه وغالي عليه، هذا غالي على ديال نيفيا. عندي هاد لي ماسك ديال اوريجينز هادو واعرين بزاف، كنت خديتهم عند واحد لاباج انستغرام نخليها لكم هنايا.
وهنا عندي كاع لي ماسك اللي كندير، هادو حتى كيمشيو مع هاد لاباغي هادي ديال الليل ديال النهار وديال الكلو. صافي هنايا عندي لا غام بيونيك كامله. هنا بور شوفو لو ماسك، هادي بور لا شوت، لو سيروم ابري ما كندواش، وهذا لو شامبو. صراحه قلت لكم لو شامبو ما كنديروش بزاف، سينو كنت حطيته مع البلاصه ديال لي جيل دوش وداكشي. وهذه لا غام ديال الوجه. دونك هنا عندي لو غوماج، لو ماسك، ما ورد، كريم دو نوي وكريم دو جور. ولتحت مازال ما عرفتش شنو غندير. صافي هذا هو لو ريزولطا. لي شيري جو سوي اون بلان بريباراسيون دو لا فيديو اللي غادي نحط لكم. نتوما تكونوا شفتوا هذيك الساعات غنحطها لكم ديماش فيغ لو كو دو 14h. ديما تنحط في هاد الوقيته هادي. ما نكذبش عليكم هاد لا طابله لي شحال عجبتني بزاف فريمون très pratique parce que ça me demande beaucoup de temps هادشي ديال المونتاج والبريباراسيون دو لا فيديو ليكسبورتاسيون وكلشي. اي لا شيز اللي عندي في البيرو ني با كونفورتابل، واخا كاع كتبقاي جالسه في لاشيز صافي ظهرك واحد الوقيته كيعيا. فريمون عجباتني ما نكذبش عليكم. الي توب ورخيصه، قلت لكم ما كانتش كاع غاليه نهائيا، عجباتني. واخا البلاستيك صحيحه زعما كتحسي بها صحيحه. لي شيري عندنا كيغسل البطاطا والخضره وداكشي كامل اللي غادي نحتاجوه في الغدا. وانا جيت غير باش نبارطاجي معكم لي كورس اللي جاب، باسكو انا مشيتش معاك فينالمون جلست كنمونطي لا فيديو باسكو قلت لكم راه تاخذ ليا الوقت بزاف. اي هكا في الويكاند اون ايسي هكا دو ديفيزي لي طاش مع بعضياتنا باش نهار يدوز زوين. الوغ هنا العنب، جبتي العنب الكحل والخضر ياك. هاد الخبيزات ديال الفطور غنديروا لكم. حنا كنديروا لي كورس بريسك اون فوا بار سيمين، ولا بعض المرات كاع كنديروا دو فوا بار سيمين. علاش؟ حيت الخضره بعدا ما كناخذوش اون بون كونتيتي حيت كتخسر لينا، وانا ما كتعجبنيش الخضره فاش كتكمش. دونك تيعجبني فريمون الخضره تكون طريه. دونك لي بيتيت كورس اللي كتشوفوهم دابا هكا سي بلوس بور الفطور. بحال دابا هذا غيدوز ليا سيمانه انا باسكو عندنا ما كيفطرش في الدار، دونك تيدوز ليا سيمانه. اي اشاك فوا كيخصنا نشوفوا بعض المرات كيكونوا شي حوايج خاصين، وعاد في وسط لا سيمين كنبقى نشوف الخضره عاوتاني الا نقصاتني ولا شي حاجه كنعاود ندير دي كورس معايا. هنا خديت فروماج غاربي. ما لقيتيش الزبده سونطرال؟ المهم هذه ديال لا بريري زبده مزيان. فكرتي في اتاي حتى هو ما بقاش. فروماج كور دو لي، واخا باقي ليا كرتونه كبيره ديال داك الفروماج لا باش كيغي الاحمر، ماشي الاحمر، ديك لا فيرسيون جديده ديالهم راه بيض، هو كامل بريسك بيض. عرفت نورمال غير با كتجي نبدلوه له خايب، عرفتي ما فيه حتى شي اوكان غو. جاني واحد لو غوفاد فيه ما عرفتش. المهم هاد كور دو لي كنا خديناه في واحد حطونا في واحد القهوه عجبني، بغينا نبقاو ناخذوه. كدا لي بات ديال بيتزا، لي توست. ما لقيتش ديك لا مارك الاخرى، ماشي اللي كنجيب لا ما كاين هذا دابا اللي الطاقه البانيني تاعنا كنرجعو. المهم هادو ديال البانيني صراحه كيعتقوا في العشاء ولا شي حاجه، فروماج داند ولا فروماج شي دار هكا مع كفيسه ولا شي حاجه كنبريسيهم ما هو واجد. لي برغر حتى هما، الزيت حتى هو ما بقاش ليا. ميرسي. احسن حلوه. المتتبعات القدام ديالي هما اللي غيعرفوا هاد اللعيبه هادي. زاد من الفرomاج شيدار باسكو بقات ليا غير وحده. علاش ما جبتيش هذا العبار ولا عامر؟ شنو هذا لا داند؟ لا ما عامرش. صافي تعجبك هذه قلتي كاتبه، قلتي لي كتبيه. هي قول لها كتبيه ما كاين ماشي مشكل. هذا الشيء برقوق. صافي شغل لي ياغورت. هذا ديال لا مارك الفير 0% ماتيير غراس ديال ميرتي، واعر بزاف. وهاد الكريم ديسير خلاص هو زوين. لا موطارد، انا لا موطارد جو لا ديتيست، كنديرها غير في الدجاج تيعجبني فيها، مي سينو هكا كندير فريت بلا موطارد ولا شي حاجه نو. هاد الرايف ديال الحام زوين بزاف. هذا كانت ماما اللي علاش كضحك؟ ميرسي شاورا. ميرسي. حيت دابا جاب لي دوك الحوايج اللي كيعجبني وما وصيتوش كاع عليهم. هاد سنيكرز ليك. ميرسي ليك. ميرسي عدنان بوغ عدنان. مسكر، مطيشه، كيوي، تفاح.
بطاطا هنايا الشبيه. جبتي الثوم مزيان درتي عليه هذا الراجل حادك. الخيار والبصله هادشي اللي كاين. دونك غادي نديزانفيكتي هادشي كامل ونرد كل حاجه لبلاصتها. اللي ما عندنا نقي لنا الخضره باسكو انا غنتكلف بلا سالاد وهو غيتكلف بطورتيه. دونك هادشي اللي غيكون عندنا في الغداء و فوالا هادشي اللي كاين. بون هنايا عندنا ندير بطاطا تسلق بوغ التورتيه. انا بوغ لا سالاد هما لي زانغريديون. هاد لا سالاد ديما تنبارطاجيها معكم البنات. غنحتاج جوج مطيشات، فليفله نقدر ندير غير النص، بعدا كونكومبر كندير غير النص، وخيزويه وحده كنحكها، طون المايس سوريمي وشويه مليحه بزار وشويه ديال المايونيز. فريمون تجي رائعه هاد لا سالاد. صافي غن اكومبانيوها بالتورتيه. بون لي شيري عندنا غادي يبدا في التورتيه. انا لا سالاد ديالي هي واجده، خلطت كلشي. دوك لي زانغريديون كاملين اللي قلت لكم، خيزو حكيتو ولما تبقى قطعتو، دوزت طون مايس ومايونيز مليحه وبزار. صافي شحال غديرهم بيضه؟ 6. اويلي بزاف واو. 5. ويلي 4. 5 كتنفخ عندنا كتنفخ. خسرت لك لا روسيت ديالك. صافي دابا ما تصلقش معاك. هنايا عنده شنو درتي هنا؟ فروماج روج و لا داند فومي. صافي غيخلط هادشي كامل. هنا بطاطا راه سلقها ها هي. صافي ومن بعد يخلط هادشي كامل ويزيدو مع بعضياتو. دا شويه قزبر ومعدنوس. وي سير. نيكست داي. شوفوا شكاكتي. المهم ما تدوش على راسي وحالتي وهادشي كامل باسكو دايره واحد الماسك لشعري ودايره الزيوت وداكشي. لا فاد لا جورني ان شاء الله غادي نضربها بشي دوش فاعل تارك. المهم اليوم فريمون مع سيقنا البالكون كلشي فريمون درت داكشي كامل مع واحد البلاكه دبانه. واحد البلاكار عندي في لا صال دو بان، عرفتي فيه الفاط و بيجينيك وبزاف ديال لي برودوي داكشي كله حيدتو وعاود استفتو حيت عليا داكشي اللي ما عندي بغي غاريض وكلشي. دونك فريمون هاد لا جورني هادي كانت بلوز او موان غران ميناج. درنا واحد طوجين 5 يلاه ساليناه. الوغ دابا شنو جيت باش ندير؟ غادي نبارطاجي معكم واحد لا بريباراسيون رويال اللي هضرت لكم عليها سور مون كونط انستغرام وفريمون هضرت لكم عليها مزيان. لو كونت انستغرام ديالي غادي نخليه لكم هنايا بوغ لي بيرسون انتريسي. راه كنبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج اللي تيكونوا مهمين بالنسبه ليا، ولكن جي انسيستي انني نبارطاجي معكم لا بريباراسيون رويال هنايا سور يوتيوب باش كوم سا تبقى لا فيديو اونغيستري، واللي بغاها ويشوف كيفاش كتحضر بالمكونات وكلشي يعاود رجع لهذا الفيديو. هاد لا بريباراسيون رويال اللي غادي نحضر معكم اش غنقول لكم عليها بحال ان روميد افيكاس فريمون.
دواء بالنسبه للناس اللي عندهم لانيمي، بالنسبه للناس اللي عندهم اون شوت دو شوفو سكي لو كا بور موا، باسكو قلت لكم انا دابا شعري وليت كنعالجو بزاف لي بروبليم دو بو، لاستيني، كتقوي المناعه، كتزيد في التركيز ديال الاطفال وديال الناس اللي مقبلين على الامتحانات وبزاف ديال الحوايج. فريمون عندها بزاف ديال المنافع. انا ما جيتش وغادي نبدا هاد لاكور هادي ان شاء الله الا وفريمون قريت عليها مزيان. غادي نبارطاجي معكم لي برودوي اللي خديت من عند هيتي باي هينك. ها هي لاباج انستغرام ديالها. غادي نبارطاجي معكم شنو خديت دي برودوي باش ندير لا بريباراسيون، وخديت دوطخ برودوي. علاش اختاريت هاد لاباج انستغرام البنات؟ باسكو ماشي كاع لي برودوي تيكونوا فريمون العسل الحر 100%. راه قلتها لكم في انستغرام واحد لا ماتيير سميتها لا فيتوثيرابي اللي كنا قريناها في لا ديتيتيك نوتريسيون، نفعتني بزاف صراحه في هادشي. نعرف العسل الحر من العسل المزور وكل شيء. فريمون سي لا بون ادريس بالنسبه للناس اللي تيقلبوا على الزعفران الحر. عندها الزعفران الحر جاي من تاليوين، نتوما غتشوفوا لا كولور ديالو، باسكو الناس اللي فريمون كيعرفوا في هادشي غيشوفوا غير فيزوالمون غيبان ليهم. عندها العسل الحر، مي كون جو دي الحر سي فريمون الحر، العسل ديال الزعتر، العسل ديال الليمون. غنبارطاجي معكم هادشي كامل وغنوريكم لو دوزاج ديال لا بريباراسيون رويال بالنسبه للناس اللي مهتمين بالامر. هاد لا بريباراسيون رويال كدار كل مره في لا سيزون، دونك مره في الربيع، مره في الصيف، مره في الشتاء، مره في الخريف فوالا ومره في الخريف. اي سينو كديروا لا كور 3 ديال لا سيمين. انا غادي نبارطاجي معكم لي برودوي ديجا اللي خديت بور لي بيرسون انتريسي. ما كنتوش انتريسي لو فلوغ غادي يسالي هنايا، ولا كنتو مهتمين بهذا الامر انا ما انسيستيتش نبارطاجي معكم هاد لا بون ادريس فريمون هاد لي برودوي هادو، الا وعارفه ان الناس يبغيو يحطوا فلوسهم في هاد الحوايج هادي اللي تتكون دو لا بون كاليتي. ولكن كاين بزاف الله يهديهم ديال الناس اللي كيزوروا هادشي وكيبيعوه بالثمن ديال لا اوت كاليتي. دونك خليكم معايا. Alors les chéris, هنا عندي les ingrédients ديال la préparation royale. Le produit phare اللي هو la gelée royale اولا غذاء الملكات. هنا منين كيتغداو ملكات ديال النحل غتشوفوا لا كولور ديالو بحال هكا. نورمالمون لا جولي رويال تتكون في واحد لا كولور شويه مبيضه ومصفره. هنا خلطتها ليا مع 10 غرام ديال العسل ديال الدرموس، حيت ما خصهاش تفوت 8 ديال السوايع في الطريق. بالنسبه للناس اللي ساكنين في المدينه ديال كازا راه كتصيفطها لكم كتوصلها لكم حتى للدار في لا كولور ناتور ديالها. دونك انا خلطتها ليا باسكو ديجا غادي تخلط مع العسل وبزاف ديال لي زوطخ انغريديون. هنا عندنا البولين اولا حبوب اللقاح اللي معروف بالمزايا ديالو، العسل ديال الدغموس والبروبوليس. هذا مازال خصني نغربلو. وبوغ العسل اتارسيني اللي خديت العسل ديال الزعتر كي سوبر بيان. العسل ديال الليمون هذا الي انكرويابل، هذا كنصحكم به بزاف بزاف بزاف. والزعفران الحر ديال تاليوين، ها هي لا كولور ديالو البنات بالنسبه للناس اللي كيقدروا يفرقوا ما بين الزعفران مزور وفريمون الزعفران الحر. اول حاجه البنات هو انكم كتاخذوا واحد القرعه ديال الزاج اللي كتكون ديجا مغسوله مزيان ومعقمه. داكوغ، انا خديت هذه هي اللي لقيت عندي. دونك غادي نبداو نضيفوا مكون بمكون. اول حاجه اوبا غادي نضيف هذا العسل ديال الدغموس كامل، دونك هاد القريعه كامله فوالا. ها هو كبيتو هنا كامل. هنا عندي البولين اولا حبوب اللقاح، هانتوما شوفوا لا كاليتي ديالهم البنات. انا جانسيست صراحه انني باسكو تنحقق فريمون في لي ديتاي بارابور لهاد لي برودوي هادو، حيت اي سون ان بو شير في المغرب، وتيخص تحطي فلوسك فين تكوني فريمون عارفه انهم غادي يتحطوا. دونك يكونوا المزايا ديالهم مزيانين، ما يكونوش مخلطين مع شي حاجه. نتوما شوفوا الحبيبات كيفاش دايرين. دونك غادي ندير النص ديال هاد البوتاي هادي. صافي. دونك هاد لا دوز هادي تقدروا ديروا بها مثلا دوطخ روسيت سوا دي غوماج. انا من بعد غادي نوريكم شنو غادي ندير بهادشي اللي بقى ليا. كوم تقدروا تخبيوها ولكن في واحد البلاصه اللي تكون مغموقه، يعني يكون فيها شويه الظلام، يعني في بلاكار ديال الكوزينه تو سامبلومون باش تستعملوها في لا بروشين سيزون ان شاء الله. دونك غادي نخلطوا غير واحد شي شويه هاد البولين مع مع العسل ديال الزعتر مع الزعتر فوالا. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. داكوغ. هنا غادي نزيد لا جولي رويال، غادي نزيد هاد الكميه كامله. بالنسبه لا جولي رويال البنات ما تخيلوش شحال ديال المزايا فيها. شتي هاد لا بريباراسيون كامله كما قلت لكم لو برودوي فار ديالها اولا الاساس ديال الاساس اولا لا باز هي هاد لا جولي رويال. دونك غادي نزيد هاد الكميه كامله. هنا نورمالمون راه عندي 20 غرام ديال سميتو
هنا راه عندي 20 غرام ديال لا جولي رويال مخلطه مع 10 غرام ديال العسل ديال الدغموس كما قلت لكم. فيت اتونسيون لهاد لي ديتاي او كنتو غادي تاخذوها مثلا بلاصه اخرى ولا اون سي جامي. المهم انا كنضمن لكم ان هاد زعما لا دريس سي دو لا بون كاليتي. الا كانوا ديجا عندكم هاد لي برودوي في الدار ديالكم، حبذا انكم ديروا لا بريباراسيون وديروا لي كونتيتي اكزاكت. دونك العسل ديال الزعتر ديال الدغموس فيه 250 غرام، هذه فيها قولوا 30 غرام، دونك يكومبري 10 غرام ديال العسل ديال الدغموس، والبولين بحال تقولوا فيه 125 غرام، فوالا نص ديال القرع. اخر مكون اللي هو البروبوليس، ما مسدودين مزيان. هانتوما كيفاش كيجي بحال تقريبا القرفه. فوالا دونك هذا غادي نغربلوه بحال باش كنديروا اون روسيت، غير كيسيون باش ما يتكورش لينا وصافي. صافي ونخلطوا كاع المكونات مزيان مزيان مع بعضياتها. نتوما شفتوا كيفاش كتجي. فوالا لي شيري، ها هي لا بريباراسيون ديالي وجدات. دونك غادي نبدا ان شاء الله من غدا نهار الاثنين. لا كور فيها 3 سيمين، كل نهار على الريق، يعني اجا قبل ما تاخذوا لا فطور لا حتى شي حاجه كتاخذوا ديك لا بتيت كويير ديما بالخشبه البنات، ما تخشيوش فيها معلقه ديال الحديد ولا لينوكس ولا شي حاجه باش تبقى محافظه على دوك لي سبستانس او المنافع اللي فيها. غادي ناخذ معلقه كل نهار مده 3 ديال الاسابيع. 4e سيمين كنحبس كندير ان بتي روبو اي جو ريبرون لا 5e سيمين، وكتكون لا كور ديالي ديال ديك لا سيزون مزيانه. كما قلت لكم عندها بزاف ديال المزايا بوغ الاطفال، كتساعدهم بزاف على لا كرواسونس ديال العقل ديالهم. تقدروا تلقاوها مثلا في الجمعيات الا كنتو فو فيت كونفيونس زعما الجمعيات اولا كاينه شي جمعيه اللي فريمون ثقه كيكونوا مصوبينها زعما كامله، يعني بلا ما تحتاجوا انكم نتوما تخلطوها في الدار. ولكن صراحه انا جو بريفير انني نخلط كاع لي زانغريديون في الدار باش نشوف كل حاجه بوحدها. كما قلت لكم فريمون تيعجبني نعرف واش العسل اسكو واش العسل الحور، واش البولين سي دو فري بولين، واش البروبوليس واش هو هذاك. دونك فوالا الا كنتو كتقلبوا على هاد لا بريباراسيون رويال سي هيلتي باي هيند، سي ان بتي بارطاج دو مون كوتي وصافي هادشي اللي كاين. دونك الفلوق ديالنا غادي يحبس هنايا باش ما يجيش عاوتاني طويل بزاف. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين هذا الويكاند هذا، ونتلاقاو في فيديو جديد. راني ما بقيتش كنغبر عليكم، وما تنساوش تابعوني على الكونت ديالي ديال انستغرام. بوسه كبيره مني ليكم، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف، تهلاو في راسكم.